عناصر أمنية. وكما أشرنا سابقا فإن الباحث على محرك البحث جوجل كان يستطيع الحصول على نتائج مظاهرات مفترضة يوم الجمعة بالفيديو منذ مساء يوم الخميس. التحريض الإعلامي ضد سوريا يتواصل وتتسارع وتيرته مع تسجيل تظاهرة هنا وحدث هناك، فتتسابق وسائل التحريض للاستعانة بشهود عيان أربك كثير منهم على الهواء عندما سئل عن واقعة محددة. بعض فضائيات الفتنة التي صمتت دهرا خرجت لتنطق كفرا، ويتحول شاهدها العيان الواحد لعين تستطيع رصد ما يحدث في سوريا في عدة مدن بآن واحد. في مناطق عديدة، يعني في محافظة الحسكة وفي حلب وفي المناطق الأخرى، في دمشق، في اللاذقية، في حمص، في جميع أنحاء سوريا. ومع تكشف وقائع الزيف الإعلامي تتكشف الأيادي الخفية التي تسعى لإثارة الفوضى في الشارع السوري. صفحة على الفيسبوك تم اختراقها مساء أمس، أما وقائعها فحدث ولا حرج. هنا صورة عن الصفحة التي تم التواصل عليها، وهذا نص الحديث. كيفك؟ تمام، كيفك أنت؟ استلمت الحوالي المالية؟ إيه، استلمتها اليوم الظهر. تمام، لازم نرجع للشغل بكرة من الصبح. بتجهز حالك وبتنزل على الجامع الأموي. بدنا أكثر من فيديو، وخلي يكون واضح. وقت الناس بتطلع من باب الجامع بيكون زحمة كتير. إذا كانوا عم يهتفوا لبشار الأسد نحن بعدين بس يوصلنا الفيديو منغير الصوت. فهمت علي؟ أوكي، بس يمكن الناس أو الأمن يشكوا فيني، شو بدي ساوي؟ طيب ماشي، إذا الأمن أو حدا شك فيك بتهتف مثل الناس بنروح بالدم نفديك يا بشار، أو أي هتاف تاني، بس لا تخلي حدا يشك فيك. إذا صار أي شيء هروب من المنطقة وروح على أي كافينات وبعت الفيديو على الإيميل ونحن بعدين بنعدله. بس بكرة بعد الساعة 2 ضروري لازم يكون الفيديو عنا. طيب ماشي، إن شاء الله خير. إذا حدا غيرك بيقدر يصور أعطيه فلوس ونحن بنبعت لك. المهم إنه توصلنا صور كتيرة وقت بيطلعوا من باب الجامع، ونحن مثل ما خبرناك بنعدل الفيديو مثل ما بدنا. ماشي ماشي. وحاول تصور الأمن السوري من شي زاوية أو من أي زاوية، من السطوح، من شي دكانة، من أي محل، وانتبه ما حدا يشوفك. وحاول تصور لنا دوريات ومراكز الأمن كمان. طيب تمام، إن شاء الله. عمليات الدعاية السوداء خير ما يطلق على عمليات التضليل الإعلامي الممارس ضد سوريا وأمنها. تلجأ لها بعض الأطراف تسعى مسبقا لتوجيه الرأي العام في اتجاه محدد يخدم أغراضها ومخططاتها، وليس خافيا على أحد المكانة المتميزة لسوريا والتي جعلت منها هدفا إعلاميا فائق الأهمية وشديد المركزية.